السلام عليكم. ازيكم يا باشمهندسين؟ يا رب يكون حضراتكم بخير دايما. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن شوية طرق تسهل عليك حساب الأحمال الحرارية في الهاب، واتكلمنا عن شوية أوامر هنستخدمها كتير في الأوتوكاد، وبرضه اتكلمنا عن موضوعنا الرئيسي النهاردة وهو الإير أوتلت. أولا بس هنبدأ بكام حاجة كده بساط. لو مثلا معايا اللوحة بالشكل دوت، وجه المعماري اداني الاتجاه اللي انا باخده، مثلا اداني اتجاه ساوث بالاتجاه ده، تمام كده. انا ايه ده؟ يعني الموضوع كده اختلف بالنسبه لي؟ لا، ما اختلفش ولا حاجه. كمل اتجاهاتك عادي اهو، كملتها هنا ساوث نورث ايست ويست، تمام بنفس الشكل كده. وهحط انا اتجاهات تاني بالشكل اللي انا عارفه كده، تمام. وابدا بقى احط هنا الاتجاه ده ايه، والاتجاه هنا ايه، وهنا ايه، وهنا ايه، تمام. طيب واحده واحده بقى. انا لما اجي اكتب اتجاه هنا واتجاه هنا واتجاه هنا واتجاه هنا، انا عندي الاساسي معايا النورث والساوث. يا اما بيبقى نورث ايست، يا اما نورث ويست، يا اما ساوث ويست، يا اما ساوث ايست، تمام كده. بالعقل بقى على طول ان انا هنا وهنا هيبقى هنا نورث ويست، نورث ايست هنا، تمام. هنا ساوث ويست، وهنا ساوث ايست. وهو ده اللي حصل فعلا. هيبقى كده الاتجاهات بتاعتي اللي انا جديده هي دي، ودي اللي انا هاخدها واوقعها في كل سبيس عشان اعرف اجيب الاتجاهات بتاعتي. ولو على البرنامج هلاقي في الكلام دوت. تعالى كده خش مثلا على اي سبيس، تمام. تعالى كده في الوول مثلا، تعالى شوف هنا الاتجاهات اللي عندك، هتلاقي بنفس الشكل اللي احنا اتكلمنا عنه، وهي دي الاتجاهات اللي غالبا هنستخدمها يعني، تمام. ولو المعماري جه وما ادانيش الزاويه، هي المفروض بتبقى الزاويه دي كده على زاويه 45، تمام. فهو لو ما ادانيش الزاويه واداني اي زاويه، انا هعتبرها في النص، تمام. وهشتغل على الوضع ده. النقطه اللي بعد كده اللي عاوز اتكلم عليها برضو، انت هنا لو عندك كذا سبيس، تمام، وجي فجاه كده عرفت ان الاتجاه متغير بزاويه معينه وقال لك عليها المعماري، طبعا هحدد كل السبيس اللي عندي واجي كليك يمين وادوس روتيت، واجي هنا اظبط المقدار الزاويه اللي اتغيرت، تمام. شوف بقى مقدار الزاويه اللي اتغيرت قد ايه، وبعد ما تظبطها تدوس اوكي، وهيبقى كده غير لك في كل السبيس اللي عندك لو انت محددها الاتجاه الجديد اللي انت ظابطه عليه، تمام. برضو عندنا في طريقة تانية كده بنعمل بيها استيميشن، بس انا شايف بصراحة ان الطريقة دي صعبة جدا. الطريقة اللي فاتت كانت طريقة سهلة، والغرض من الاستيميشن ان انا اشوف الاحمال بتاعتي كده في ثانية الا ثانية صح ولا غلط. لكن ان انا بقى اقعد اشوف هنا المساحه كام وهنا المساحه كام وهنا المساحه كام واقعد اضرب في ارقام والكلام ده، لا، انا اريح لي بقى اروح احسبها. يعني انا شايف كده بصراحه. بس الطريقه دي قال لي عليها باشمهندس كده، فانا حبيت اعرضها عليكم برضو عشان لو حبيتوا تشوفوا الطريقه ديت ماشيه ازاي، تمام. طيب بيقول لك هنا بقى لو عندك مساحه زجاج، ايه زجاج يعني معرض للشمس، يعني بيقول لك شوف الاتجاه بتاعه فين، تمام. وبعد كده حط مساحته هنا واضربه في الرقم ده. بيقول لك هنا المساحه حطها بالمتر متر سكوير، تمام. هنا بيقول لك لو جدران اللي هي الوول يعني اللي احنا بنحسبها، بيقول لك شوفها في انهي اتجاه، شمال شرق، شمال شرقي. حط هنا برضو ايا كان من الاماكن دي من الاتجاهات ديت، حط هنا المساحه بتاعت الحيطه دي ايه واضربها في الرقم ده اللي قصادها على طول، تمام. طبعا لو طلع معاك كذا حاجه بتجمعهم وتحط الناتج هنا، تمام. بيقول لك جدران داخليه اللي هو البارتيشن، تمام. لو هو غير بيطل على مكان غير مكيف يعني، تمام. فانت تحط مساحته هنا واضربه في 100. هتقولي الارقام دي جابوها منين؟ الارقام دي جابوها كلها من الخبره ومن الشغل، تمام. يعني مفيش اي اساس ليها في الكود عشان الكلام يبقى واضح. حتى الارقام اللي هي موجوده في الفيديو اللي فات من الشغل، مش مهندسين وهم شغالين يعرفوا ان الموضوع ده ماشي ازاي، ويقربوا ارقام كده بحيث ان تساعدهم في الشغل. بيجي هنا يقول لك السقف، تمام. عندك هنا السقف، لو سقف معرض للشمس بتحط القيمه هنا وتضربه في الرقم ده. لو سقف بيفصل ما بين مكان تاني يعني غير مكيف، حط المساحة بتاعته هنا واضربه في الرقم دوت، ماشي. الأراضي في حالة وجود بقى يعني في حالة وجودها فوق مكان يعني غير مكيف بتحط القيمة هنا واضربه في الرقم ده. الأشخاص عددهم واضربه في الرقم ده. الإنارة والأجهزة الكهربائية حط قيمتهم بالوات هنا واضربهم في 2 و4.
هيطلع معاك شويه ارقام هنا اجمعهم، وهيبقى انت كده جبت الاحمال الحراريه هنا بيتو بر اور. تمام، بس هو ده الموضوع. بس بصراحه انا شايف ان الطريقه ديت صعبه جدا. الطريقه التانيه اسهل، يعني اسهل في ان انا عاوز اشوف الاحمال بتاعتي بسرعه. انا عاوز اشوف الاحمال دي صح ولا غلط. اي مهندس لما يجي يستلم اي شغل من حد مش هيقعد بقى يطلع آلة ويقعد بقى يشوف الحته دي في اتجاه ايه والحته دي في اتجاه ايه. لا، هم شويه ارقام كده في دماغه، تك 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 تك. حتى لو استخدم الآلة الحاسبة مره مش يعني مره واحده في رقم واحد. يعني مثلا على سبيل المثال مكان شبه دوت، هو على طول في دماغه هيقول لك ايه؟ ان الواحد طن تبريد يغذي 12 متر سكوير، يغذي مساحه 12 متر سكوير. خلاص، شوف المساحه هنا كام، هعرف كام طن، واخد الكام طن اضربهم في 400 اعرف السي اف ام، تمام، الكيوب، ويبقى كده الموضوع خلص. تمام، مش هقعد بقى ايه كل شويه اشوف والموضوع. لا، الموضوع يبقى صعب لو انا بقى امسك آلة حاسبة واقعد. لا، انا اروح بقى احسب الاحمال الحراريه. طيب، نتكلم بقى عن الموضوع الاساسي بتاعنا النهارده، وهو الاير اوتلت. انا الهدف اللي انا عاوز اعمله النهارده ان انا اعمل سيلكت للاير اوتلت، تمام، بالنسبه للاير سبلاي والاير ريتيرن. تمام، بس انا بيبقى هدفي في الدكت سايز اعرف فين الاير سبلاي، لكن الاير ريتيرن ما بوصلهاش بالدكت سايز. تمام، بعمل المكان بتاعها في السيلينج وبسيبها كده، والمكان بياخد الهواء اللي بيطلع في السيلينج. تمام، يعني السقف السائق بعمل فيه الفتحه بتاعه الريتيرن، تمام، وبحط فيها الاوتلت اللي احنا هنشوفه. تمام، اذا كان سكوير ديفيوزر او ايا كان من انواع اللي انا هقولها دلوقتي. وبعد كده بيسيب ان الهواء يطلع في السيلينج في السقف السايد فوق. تمام، والمكنه بتسحب الهواء دوت وبتعمل له عمليه ريتيرن وبترجعه تاني، طبعا على حسب القيمه اللي بتتحدد زي ما احنا اتكلمنا في الفيديو التاني. تمام، طيب، اول حاجه كده عشان تبقى عارف الموضوع كويس جدا، احنا عندنا كذا نوع زي ما اتكلمنا الفيديو اللي فات. تمام، بس هنتكلم على اشهرهم وهو السكوير ديفيوزر. تمام، وعندك السكوير ديفيوزر من اول 8 بوصه في 8 بوصه لغايه 24 في 24. تمام، بس يقول لك خلي بالك ايه؟ يقول لك انت عندك البلاطه بتاعت السقف بتاعت السيلينج 60 سم في 60 سم. ايه بلاطه السقف بتاعت السيلينج؟ بص كده معايا واحده واحده. شايف انت بلاطه السقف اللي هي دي كده اسمها بلاطه سقف سائط. تمام، دي بتبقى 60 في 60 وهو ده الستاندر اللي موجود في السوق. تمام، طيب ايه يعني معنى الكلام؟ يقول لك بص، انت دلوقتي عندك حاجتين في الاوتلت. عندك اللي هو الداخلي اللي هو الدايمنشن الداخلي والدايمنشن الخارجي. طيب بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك اصل انت الدايمنشن الداخلي دوت بيبقى فيه من هنا 3 بوصه ومن هنا 3 بوصه. تمام، طب اللي انا بعمل له سيلكت ايه؟ اللي انا بعمل له سيلكت الدايمنشن الداخلي اللي انا هعلمكم دلوقتي تعملوا له سيلكت، اللي هو الدايمنشن الداخلي، وده غالبا على طول بيبقى 16 بوصه في 16 بوصه. تمام، طيب ليه؟ ما انت لو خدت 16 وزودت عليها 3 من هنا و3 من هنا يعني زودت 6، هيبقى معاك يوصل لكام؟ هيوصل ل 24. طيب كلام جميل، ما هي 24 دي يعني 60 سم في 60 سم، يعني دي كده تتاخد وتتركب على طول مكان البلاطه. طيب لو اكبر من كده صعب جدا، لو الموضوع كبر منك عن ان انت اخترت هنا دايمنشن 16 في 16 اخترت 18 مثلا، الموضوع هيبقى صعب الا في اماكن معينه وبتبقى مجهزه لكده. تمام، بيتعمل البلاطات للمكان دوت مخصوص على حسب الطلب. لكن في مكان البلاطات جايه بالستاندر اللي هو الدايمنشن بتاعها 60 في 60، خلاص ما ينفعش استخدم حاجه اكبر من 16 في 16 الدايمنشن بتاع اللي جوه الاوتلت. تمام، طيب واحده واحده كده بس. طيب افرض انا استخدمت اصغر من 16، هيقول لك ماشي ينفع اركبها لك على بلاطه 60 في 60، ولكن هيروح يركب لك حتت كده. تمام، وكل ما تيجي تعمل صيانه الحتت دي هتتقطع. تمام، فانت الافضل ان انت تخليها 16 في 16، وغالبا في كل حساباتنا لا يعني هتطلع معاك 16 في 16 الا في اماكن معينه، وديت هتبقى يعني ايه اكيد هيعملوا لها بلاطات مخصوص. تمام، عشان النظام اللي هو يركب لك حتت دي بتبقى صعبه شويه. طيب احنا عندنا دلوقتي في الصاج لما نيجي نعمل سايزنج هنوصل لغايه هنا. تمام،
طيب المكان اللي انا بوصل له ده اسمه ايه؟ اسمه النك، رقبه الاوتلت. تمام. طيب انا دلوقتي المفروض باخد الرقبه دي واركبها في الاوتلت. تمام. طيب دلوقتي انا عاوز اختار سكوير ديفيوزر. طيب السكوير ديفيوزر هنقعد بقى ناخده ونروح نرسم بقى كل مره على الكاد؟ لا، هريحك واديك لوحه، اللوحه ديت موجود فيها كل البلوكات اللي انت هتستخدمها في الاتش باك سيستم كله. تمام. هناخد اللي احنا عاوزينه ونسيب اللي احنا مش عاوزينه. طيب فين اللوحه ديت؟ اهي اللوحه اللي احنا هنستخدم منها البلوكات. تمام. فاحنا كده تعالى بقى عند الريتيرن، واللي هو الريتيرن والسبلاي اير. تمام. هتلاقي عندك من اول 8 بوصه، طبعا 8 في 8، لغايه 24 بوصه. طبعا هيبقى هو دوت هدفنا. تمام. في معظم الاحيان، الا بقى لو هم يعملوا لي بلاطه، يعني لو كبرت عن كده هيعملوا لي بلاطه مخصوص. لو صغرت ليها حل، بس حل برضو يعني ايه، بيبقى وحش احيانا. تمام. طيب دلوقتي خلاص انا عرفت ان انا عاوز مثلا اسايز، اشوف انا هستخدم انهي سكوير ديفيوزر من دول. طيب الكلام ده يحصل ازاي؟ عاوز احسب الاريا، المساحه. طيب يقول لك ان المساحه بجيبها من القانون العام بتاعنا بتاع الفلويد. بيقول لك ان كيو بتساوي الاريا في فلوستي. قانون كده ايه يعني زي اسمنا. تمام. عندك بقى يقول لك ايه، ان الاريا بتساوي الكيو على الفلوستي. طيب الكيو بالسي اف ام اضربها في 144، ده رقم للتحويله يعني، ده رقم بتحطه اللي هو 144 عشان عندك الفلوستي فيت بير مينت. تمام. عشان اطلع الاريا في الاخر بايه؟ بالانش، الانش سكوير. طيب يقول لك ايه، يقول لك خد السي اف ام اضربه في 144، ده رقم للتحويله. تمام. واقسمه على الفلوستي. طب وانت قلت لي على الفلوستي؟ اقول لك لا، ما الكود قال لك ايه بقى؟ الكود قال لك خد الفلوستي من 300 ل 400. طب هتقول لي ليه؟ هيقول لك اصل انت دلوقتي لو انت خدته في رينج اعلى من الكلام دوت هيحصل فريكشن، والفريكشن دوت هيسبب نويز. تمام، ضوضاء. فاحنا الموضوع دوت مش هيبقى مريح للعميل. هتبقى قاعد كده تسمع صوت كده، يعني صوت الهواء ماشي في الضغط وماشي وطالع من الاوت. فيقول لك لا، خد السرعه ما بين ال 300 لل 400. فاحنا بناخدها كام؟ معظم المهندسين بياخدوها 350 وهم مغمضين. تمام. طيب كده خلاص انا عرفت السرعه ومعايا السي اف ام حاسبه من الهاب. تمام. اضربه في 144 اقسمه على السرعه، جبت الاريا. بيقول لك ايه، مش احنا عندنا دوت سكوير ديفيوزر يعني مربع، ومعاك اريا. تمام. يقول لك خد لك جذر. اول ما تاخد لك جذر هتلاقيها مثلا لو 15 ونص ولا 15 وكسر، هتاخدها على طول ايه، 16 بوصه، 16 انش. تمام. يعني طلعت 13 وكسر، فانت بتاخدها 14. يعني الكسر ده بيترفع للي بعده. تمام. وخلي بالك هنا الارقام ماشيه بشكل يعني زوجي، يعني مفيش 15 مفيش 13 الكلام دوت. تمام. طيب كلام جميل. ازاي بقى اقسم واوزع الاير سبلاي والاير ريتيرن؟ قال لك بص، انت عندك المساحه اهي. تمام. هنتكلم عن المساحه ديت. خلاص انا بقى ما بقتش عاوز الفرش، اروح اخفي الفرش دوت. تمام. عشان ما يعمليش مشاكل. بنفس الشكل كده. طيب قال لك بقى عاوز توزع الاير سبلاي والاير ريتيرن. قال لك ان الكود بيقول ان عدد مخارج الهواء بيساوي عدد الريتيرن. طيب هتيجي في مكان وتلاقي ان المساحات مش ظابطه معاك، لازم يبقى في واحد اعلى من واحد. قال لك علي الاير سبلاي. يعني لو انت جيت في مكان يا اما تخلي الريتيرن 4 والاير سبلاي 3، لا خلاص ما تخليش بقى الريتيرن اعلى من السبلاي. تعمل ايه؟ خلي السبلاي اعلى بواحد من الريتيرن. لكن العكس لا. تمام. ماشي. طيب الكود قال ايه؟ الكود قال لك ان المسافه ما بين سواء بقى ريتيرن او سبلاي، تمام، من 3 ل 4 متر. المهندسين بياخدوها 3. طيب انا كده الشغل بتاعي ابتدى. تمام. وهبدا بقى اعمل ايه؟ ديزاين. ان انا اعمله دوت هيوصلني في الاخر ان انا عملت ديزاين على لوحه الكاد. تمام. هتعمل ايه بقى؟ واحده واحده كده عشان الشغل يبقى نضيف. وكل حاجه تحطها تحط جنبيها تكست.
ما تسيبش حاجه في اللوحه مش مكتوب جنبها تكست. تمام. اول حاجه هنعمل خط بالشكل ده. تمام، كلام جميل. ونعمل ايه تاني؟ نعمل خط تاني بالشكل ده. نشغل الأورثو نعملها بالشكل ده. تمام. انا كده بقسم اول سبيس عشان اوزع فيها السبلاي اير واوزع فيها الريتيرن. طيب بعد كده يقول لك شوف الطول والعرض بتاع الاوضه. تمام، فانا هاخد من اول هنا لغايه هنا واشوف كام. تمام، وبرضو من اول هنا لغايه هنا واشوف كام. قال لك هنا 4.75 وهنا 3.5. طيب خلينا في هنا الاول 3.5. طيب 3.5 على التلاتة فيطلع فيها 1 وشويه. تمام، يبقى هنا 2 على طول. يبقى الناحيه دي كده هركب 2. تمام، انا خدت الرقم دوت قسمته على التلاتة طلع فيه الواحد وشويه، خلاص انا قلت هخليه 2. تمام. طيب خد الرقم دوت واقسمه على 3. لو خدت الرقم ده وقسمته على 3 هيطلع برضو فيه الواحد وشويه. تمام، خليه 2. يبقى هنا 2 في 2. عارف المصفوفه 2 في 2 سهله اهي. يقول لك خد الاثنين في كل اتجاه، يعني هنا الاثنين اللي هنا واضربها في 2. يعني الرقم اللي هنا طلع 2 اضربه في 2، والرقم اللي هنا اللي طلع 2 اضربه في 2. يبقى كده عندنا هنا 4 وهنا 4. كلام جميل. تيجي عند الخط دوت وتعمل بأمر اسمه ديفايد. أمر اسمه ديفايد. تمام، ويقول لك اعمل سيلكت للخط دوت. عملت سيلكت يقول لك اختار العدد اللي انت هتقسمه السكاشن. فاحنا هنختار 4 عشان تظبط معاك. انت ليه اصلا ما خليتهاش يعني بنفس رقم 2؟ مش هيظبط معاك السكاشن اللي انت هتقسمها. تمام، لكن لما تضاعف الرقم هيظبط معاك. تعمل ايه بقى؟ تيجي هنا خلاص انا خلصت دولت، قلت لك خلي ايه العلامه، خليها ايه التانية ديت، لان احنا متعودين عليها بالشكل دوت بتوع الاتش باك يعني بالشكل ده. تمام. طيب هنعمل الخط دوت نفس الخط دوت. تمام، بنفس الامر كده دي اي في. تمام، بعد كده اعمل سيلكت للخط دوت. بعد كده ادخل رقم 4 ويتعمل بنفس الشكل كده. يقول لك ايه؟ يقول لك وانت ماشي كده سيب واحده وامسح واحده، سيب واحده وامسح واحده. خلاص انا كده سبت واحده ومسحت واحده وسبت واحده. هنا نفس الكلام. يقول لك بقى يا باشا تعمل ايه؟ يقول لك خد الخط دوت حركه لغايه هنا. طيب كلام جميل. نعمل له موف. تمام، وحركه من اول هنا لغايه هنا. بس خلي بالك اما تيجي تعمله موف اعمل له موف بالله عليه. تمام، موف وحركه من هنا لغايه هنا. بيقول لك خد الخط ده برضو. تمام، بالشكل دوت، وخد مره كوبي هنا وخده مره كوبي هنا. طيب سي او انتر، هناخده من هنا لهنا ومره هنا. يقول لك بقى امسح القديم ده كله ملوش لازمه. ماشي، مسحت القديم كله. كلام جميل. خلاص كده انا عرفت فين المخارج وفين المدارس. طيب اعمل ايه؟ خلاص انا المفروض عرفت اعمل سيلكت لاي اوتلت من دول، والريتيرن بيبقى شبهه بس بيبقى ليه شكل تاني. مثلا خلاص انا استقريت على 16. تمام، خد ال 16 بالتكست بتاعه. يعني خد البلوكه بالتكست بتاعها. تمام، عشان ايه؟ تشتري دماغك وما تكتبش تكست تاني. تمام، مع ان المفروض تحط كلمتين يعني تبين ده ايه وده ايه. تمام، وهناخدهم كوبي كنترول سي ونروح اللوحه بتاعتنا ونعمل هنا كنترول في. تمام، ونحطهم بالشكل ده. خد ده. تمام، اعمل له سي او انتر. ماشي، هتيجي تمسكه من النص كده. ساعات مش هتعرف تمسكه من النص. تمام، بنفس الشكل كده مش هتلاقي له ملكه من النص. فتعمل شيفت كليك يمين. تمام، وتعمل ميد بتوين 2 بوينتس. تمام، وتيجي تختار الخط ده والخط ده كده اتمسك من النص. تمام، تعالى بقى حطه عند كل مكان. تعالى حطه مره هنا. ماشي، بس خلي بالك احنا قلنا عدد السبلاي زي عدد الريتيرن، فانا ما تجيش تحط لي هنا جنبي اتنين جنب بعض سبلاي. حطهم كده ايه بشكل كروس. تمام، يبقى واحد هنا كده وواحد هنا. وهات الريتيرن سي او برضو. تمام، وبقى نفس الشكل. شيفت كليك يمين. بعد كده اختار هنا وتعالى اختار دي ودي كده عشان تمسكهم من النص،
وتيجي تحط واحد هنا، تمام، وواحد هنا. الموضوع صعب؟ لا، الموضوع سهل جدا، الموضوع ما فيهوش اي نوع من الصعوبه، انا شايف كده. تمام. المفروض طبعا لما اجي اوصل الضغطات فانا اوصلها بالاير سبلاي بس، يعني اوصلها بده وبده. تمام. دولت المكنه اللي هحطها هنا، سواء اير كويل يونت، تمام، او اي حاجه تانية. فانا المفروض ان الريتيرن دوت بيتسحب عن طريق المكنه اللي بتتحط هنا، بيتحط في السيلينج، في السقف الساقط يعني. طيب تعالى كده نعمل واحده تانية بمقاس تاني. تعالى نعمل دي مثلا. تمام. هو حد يروح يحط لي الكلام ده في الحمامات؟ ماشي، عشان الحمامات ليها حمامات ما بتتكيفش بالكلام دوت. ماشي، مفيش حمام بتخش اسمه حمام مكيف، حمام بيتعمل له تهويه، وهنعرف ازاي بيتعمل الحمام تهويه. تمام. نفس الكلام اللي عملته هنا تعال نشوفه نعمله هنا، نعمله ازاي. طبعا الكلام ده هتروح تعمله على اللوحه كلها، سواء الدور الارضي او الدور التاني. تمام. وتقعد بقى ايه، تكتب شويه تكست. تمام. والمفروض ان انت تاخد الاشكال بتاعتك ديت بتحطها على جنب كده، في اي مكان كده على جنب. تمام. وبتقعد تكتب جنبيها بقى ده ايه وده ايه وده ايه وده ايه، عشان اللي يمسك اللوحه بتاعتك ويقعد يبص فيها ممكن يبقى في شكل مش عارفه عادي خالص، فيروح يبص على الاشكال ويشوف مكتوب جنبها ايه. طبعا انا مش هقعد بقى ايه عامله اللوحه تكست، يعني انا مش قصدي كده، بس لازم يبقى اللوحه اول ما امسكها كده اعرف، حتى لو انا في شكل واقف قصادي مش عارفه او مش واضح، الاقي اسم كده او كلمه توضح لي ايه الشكل ده. تمام. طيب طبعا انت هتروح تمسح كده الكلام ده كده، يعني احنا مش هنسيب اللوحه بالشكل ده. تمسح دي، تبدا بقى تمسح ايه، تنظف الدنيا كده. تمام. محدش يسيب اللوحه بالشكل ده. تمام. لما اول يرمي لك اللوحه في وشك. ماشي بالشكل ده كده، وتنظف الدنيا. تمام. وتشيل المقاسات دي بقى ملهاش لازمه، وشيل الدنيا كلها كده. خلاص انا وزعت خلاص. تعالى بقى نشوف الحته دي اتعمل ازاي. نفس الكلام، هعمل لاين بالشكل ده كده. تمام. ولاين تاني بالشكل ده. كلام جميل. هشوف الطول، يعني الطول هنا كام والعرض كام. تمام. ونشوف الطول والعرض من اول هنا لغايه هنا 92، ومن اول هنا لغايه هنا 63. فيقول لك ايه، احنا دلوقتي عندنا 63 و92. يقول لك دي على التلاتة فيها الواحد، يبقى هنا في واحد. قلت لك لما تيجي تقسم الخط دوت بأمر اسمه divide، DIV. تمام. بعد كده اعمل سيلكت للخط. بعد كده احنا هنا قلنا هنعمل واحد بس، يعني واحد في اتنين، يعني اتنين. تمام كده اهوت. تمام. سيب واحد وامسح واحد، هو واحد بس، عشان انا قلت له قسم لي اتنين، فهو قسم لي السكشنين يعني. تمام. هنا لما تقسمها على التلاتة فهي فيها الاتنين. فانت هتروح تعمل ايه، هتروح تعمل تقسم دوت 4، عشان احنا خدنا الاتنين ضربناهم في اتنين بقوا 4. يبقى بأمر ديفايد، وتعمل سيلكت للخط دوت. تمام. وتعمل 4. سيب واحدة وامسح واحدة. طبعا هسيب دي. ماشي. هتعمل ايه، امسح دي كمان ملهاش لازمة. خد الخط دوت. تمام. واعمل له موف بنفس الشكل كده وحطه هنا، يعني شغل القرص وعشان يجي في خط مستقيم. طيب لو انا مش عارف اجيبه خط مستقيم، سيب اللي انت مسحتها دي. تمام. وروح امسكه من النص هنا وحطها على النص هنا. تمام. تعالى كده اقول لك ازاي اهوت. تمام. هنعمل موف. ليه موف مش كوبي؟ لان هنا انا عاوزه مره واحده. تمام. انا عاوز الكلام ده مره واحده ومش عاوزه في المكان ده تاني. يبقى بامر موف، تيجي عند المكان ده كده وتروح تحطه في المكان ده بنفس الشكل كده. طيب هروح اعمل ايه، هروح تمسح دي وتمسح دي. تمام. ودول اتنين فوق بعض، امسح واحده لو انت عاوز تمسح واحده. تمام كده خلاص. انا عرفت ان انا عندي مكانين، واحده احط فيها سبلاي ايه وواحده احط فيها ريتيرن. تمام. ممكن ناخد دي كده الريتيرن ثانيه، ناخدها كوبي. تمام. واروح احط واحده هنا الريتيرن.
والسبلاي احطها بره. طب ليه انا ما حطيتش السبلاي جوه والريتيرن بره؟ ايه رايكم؟ بص، انا لو جيت وحطيت السبلاي جوه، تمام، وحطيت الريتيرن بره، هيبقى فيها صعوبه ان انا اصلا الضغط همشيه اكتر عموما، يعني تكلفه ازيد. دي حاجه. الحاجه التانيه ان الهواء هيطلع من هنا، تمام، وهيلاقي عاوز يدور على مخرج، فهو هيروح لاخر الاوضه اصلا، يعني هيروح لاخر الاوضه، وعقبال ما يلاقي على مخرج عشان يطلع منه هيلاقي المكان دوت، فيطلع ويرد تاني للمكان. تمام. طيب يبقى كده انا ايه، وزعت الغرفه ديت. شفت الموضوع سهل ازاي؟ الموضوع اسهل بكتير من حساب الاحمال يعني. تمام. طيب احنا كده عرفنا السكويرت فيوزر بيتعمل فيه ايه. فاضل لنا ان احنا نعرف، خلي بالك، احنا قلنا المره اللي فاتت ان في راوند، والراوند بيستخدم في الاماكن اللي هي كرييتيف، تمام. فاحنا عندنا الراوند اهو، وطبعا اي بلوكايه من هنا دايناميك. يعني ايه دايناميك؟ يعني تيجي تدوس عليها كده، في سهم تدوس عليه هيجيب لك كل المقاسات، ان المقاس الواحد من هنا يجيب لك كذا مقاس من هنا، تمام، عشان هي دايناميك. بتدوس على السهم دوت بيجيب لك المقاسات، تمام. طبعا لو جيت هنا لل 24 دي هتلاقيها 60، تمام، اللي هي 600 دي هنا المقاسات بالملي، فدي 60 سم كده يعتبر، او 600 ملي، تمام. فاحنا هنا عندنا الراوند اهي، دي الراوند، تمام. الراوند لو احنا هنركبها في مكان كرييتيف، تمام، يعني مكان كده بقى فيه جبس والكلام دوت، ومكان كمان دوراني يعني. طيب بالنسبه لحسابات الراوند ما بيهمنيش غير حاجه واحده اللي هو الدايمتر. طيب احسب الدايمتر ازاي؟ بنفس القانون بتاع السكوير ديفيوزر. بيقول لك ايه؟ يقول لك ان كيو في 144، الكيو اللي هي بالسي اف ام، في 144 على الفيلوسيتي اللي هي 350. هطلع اريا، طلعت اريا. بعد ما اطلع اريا، الاريا بتساوي باي على 4 دي سكوير، تمام. عاوز اطلع الدي، هطلع الدي، ويبقى كده خلاص عملت سيلكت للراوند، تمام. وبرضه بتبقى ارقام زوجيه يعني. الراوند برضه طريقه توزيعه نفس الطريقه بتاعه السكوير ديفيوزر، زي ما كان في سبلاي اير، في برضه ريتيرن، تمام، بيبقى نفس المقاس، تمام، بالبوصه، الدايمتر بالبوصه. هنتكلم بعد كده عن، ناخد الجريلات الاول. والجريلات بتبقى عباره عن شبكه كده، الشبكه دي. طيب الشبكه دي احيانا، ومش احيانا، ده يعني دايما يعني، بيتركب فين؟ بيتركب في حاجات شبه كده، تمام. طيب دي حاجه شبه كده، بيهمني فيها الطول ولا العرض؟ العرض ده ولا الطول؟ لا، انا العرض ما يهمنيش. العرض ممكن اضربه اي رقم، بيبقى المساحه معايا، بيبقى العرض معايا طويل، لكن الطول بيحكمني، ان في سقف فوق بيحكمني، تمام. فبيقول لك هنا بقى تعمل ايه؟ بيقول لك خد الواي اللي هو دوت، تمام، خده ب6 بوصه، اللي هو كام؟ 15 سنتيمتر. خده على طول ب6 بوصه، 6 انش يعني، تمام. وبعد كده هتعرف تجيب الاكس، وهتجيب الاكس عادي، تمام. يعني ال6 بوصه دوت ينفع في اي سقف ساقط، ماشي. خلي بالك من الارقام اللي انا بقولها ديت، عشان الارقام اللي انا بقولها دي هيطلع عينك عشان تجيبها من، تمام. فاعرفها دلوقتي وسجلها عندك عشان ما تضخش بعد كده. النوع اللي بعد كده اللي هو التويست، اللي هو دوت، تمام. برضو بيتجاب الدايمتر بنفس المعادلة اللي هي بتاعة الكيو بتساوي اريا فيلوسيتي، وبتعوض فيها نفس التعويض اللي احنا عوضنا فيه، تمام. وهنا برضو في اشكال للتويست. طبعا هتلاقي في هنا المقاسات مشهورة للتويست، ما بيخرجش عنهم يعني، تمام. احنا قلنا ان اي بلوكايه هنا دايناميك. يعني ايه دايناميك؟ بتدوس عليها يظهر سهم، اختار المقاس اللي انت عاوزه، والمقاسات ديت كلها بايه؟ بالملي، تمام. وهنا برضو الريتيرن شبه السبلاي اير، نفس الكلام، تمام. طيب وبرضو طريقة التوزيع نفس طريقة التوزيع بتاع السكوير ديفيوزر، تمام. المسافات ما بينهم سواء التويست او الراوند نفس التوزيعة، بيبقى المسافات بنقسم على 3 وبنفس الشكل، تمام. طيب نتكلم بعد كده بقى عن الجيت ديفيوزر، تمام. الجيت ديفيوزر ليه طريقة خاصة وتعامل تاني خالص، هو وايه والسلوت ديفيوزر.
هو والسلوت ديفيوزر. تمام، تعاملات خاصه لان الحاجات ديت بتتصمم على حسب الديزاين المطلوب. تمام، كل شركه طبعا بتعرض ليها كتالوج معين، والكتالوج ده بتخش بتشوف طلبك وبتطلبه من الشركه. الكتالوج ده بيبقى فيه الحاجات اللي يقدروا يقدموها. تمام، وزي ما اتكلمنا عن الشركات اللي بتتعامل بالحاجات ديت، الشركات اللي بتتعامل في الحاجات ديت زي الأندلسية وإيجاد وزمزم، وكل الشركات ديت بتقدم كتالوجات. تمام، والكتالوجات ديت بتتفتح ونشوف التصميم بتاعنا موجود ولا لا. تمام، طيب نتكلم أولا عن الجيت ديفيوزر. الجيت ديفيوزر اللي هو المنظر ده. تمام، قلنا دوت بيستخدم في الأماكن العالية جدا. طيب هتقول لي هو في منها ريتيرن؟ احنا هنحتاج ريتيرن في ايه؟ احنا دلوقتي عاوزين نوصل الهواء من فوق لتحت. طيب في حكايه الريتيرن، ما الهواء بعد ما ينزل تحت هيجي يدور على مخرج. احنا ممكن نحط الريتيرن مخارج عاديه سكوير ديفيوزر، تمام، على الارتفاعات العاليه عادي. تمام، طيب وبعدين ما هو الهواء لما ينزل تحت مش هيلاقي مخرج، هيطلع فوق تاني، هيطلع من الاماكن بتاعه السكوير ديفيوزر عادي خالص. هي المشكله بس بتاعتنا ان احنا عاوزين نوصل الهواء من الارتفاعات العاليه تنزل للارض يعني، او تنزل لمسافات معينه. هنشوف ازاي دلوقتي. طيب لما نيجي نحسب الكلام بتاع الجيت ديفيوزر بيتحسب بطريقه معينه، وايه هي؟ احنا عاوزين في الجيت ديفيوزر الدايمتر. طيب في الجيت ديفيوزر هنستخدم برضو نفس المعادله اللي هي كيو بتساوي الاريا بالفيلوسيتي. تمام، الاريا ديت عباره عن ايه؟ عباره عن الدايمتر. تمام، يبقى احنا عاوزين دايمتر في الجيت ديفيوزر. كلام جميل. دلوقتي برضو الفيلوسيتي، لا الفيلوسيتي هنا بيتحكم فيها عن طريق حاجات تانية. ايه هي؟ عن طريق الفريكشن. انا المفروض الفريكشن بتاعي بيبقى من 6% الى 15%. تمام، ده حسب الكود. الوحدة هنا عندنا انش ووتر جي. تمام، جرافيتي يعني. انش ووتر جرافيتي. تمام، طيب اللي هو من 15 ل 37.5 باسكال. عندنا حاجة اسمها النويز كاركتيريا اللي هي بتبقى من 25 ل 40. طيب على سبيل المثال كده ناخد مثال كده بسيط. طبعا احنا مش هنستخدم هنا جيت ديفيوزر يعني، بس انا هفرض حاجة. نفرض ان الارتفاع هنا عندنا 15.5 مثلا. تمام، يعني ارتفاع السقف 15.5. سقف السائط، بتكلم على سقف السائط اللي هتركب فيه الجيت ديفيوزر. تمام، 15.5. طيب دلوقتي انا عاوز الجيت ديفيوزر يرمي هواء لغايه فين؟ لغايه هنا، لغايه الارض، ولا عاوز مثلا يبقى ناس هتبقى قاعده على كراسي يبقى لغايه الكرسي يكفي، ولا عاوزه عشان لو هو بيرمي لغايه الارض فممكن في ناس تبقى قاعده تتضايق. خلي بالك الهواء بتاع الجيت دوت بسرعه معينه تلاقي ان يعني الانسان ما يبقاش مستريح. تمام، فانت لازم تحدد يعني مثلا لو ناس قاعده على مكاتب يعني يبقى ايه، ما ينزلش من اول السقف السائط لغايه تحت خالص. لا انا مش عاوز لغايه تحت خالص. طيب نخش دلوقتي نعمل سيلكت على جيت ديفيوزر. احنا دلوقتي المثال بتاعنا ان احنا هننزل لغايه كام؟ 15 فقط، مش 15 ونص، 15 فقط. تمام، ولو حولناها لفيت بالمره عشان برضو لو احتاجناها واحنا بنعمل سيلكت، 15 في 3.3 49 ونص. طيب واتكلمنا برضو ان الفريكشن من 6% الى 15%. تمام، طيب نخش كده بقى على شركة زمزم الكتالوج بتاعها ونشوف واحدة واحدة كده. ده الكتالوج بتاع شركة زمزم بتاع الجيت ديفيوزر. ماشي، من ضمن الحاجات اللي هما بيتكلموا عنها هنا بيقول لك ان احنا عندنا 3 سايز، واحد 8 وواحد 10 وواحد 12 و14 دايمتر. طيب بيتكلموا برضو ان احنا ممكن ان الجيت ديفيوزر دوت بيتوجه باي اتجاه وبيرمي كمان 360 درجه وممكن تظبطه على اي زاويه تعجبك. تمام، مش موضوعنا يعني، خلينا في المهم. دي حاجات كده ايه بتتظبط في اي جيت ديفيوزر. تمام، تعالى بقى نشوف الاربعه سايز اللي هم اتكلموا عنه. قال لك احنا عندنا سايز 8 و10 و12 و14. تمام، بيقول لك ايه، انا عندي لغايه كام نوع؟ انا عندي لغايه 1 2 3 4 انواع. طيب تعال نشوف بس الكلام ده واحده واحده. هنا بيقول لك انا عندي سايز 8 دوت بيبقى 14 في 14. ولو جيت هنا سمعت بيقولوا ايه، بيقول لك ان احنا عندنا، فاكر لما انا قلت لك النيك سايز
وبنجمع عليها 6 بوصه. هو هنا نفس الكلام، بياخدوا الدايمتر بيعتبروه النت سايز، تمام، وبيجمعوا عليه 6 بوصه. يعني هنا 8 و6 14 16 18، تمام، وهنا 20. طيب انا ده اللي يهمني، ماشي. طيب دلوقتي افرض انت عندك السايز بتاعك طلع اكبر اصلا من 18. قال لك بص، احنا هنقدم لك خدمه كده حلوه، اللي هي ايه؟ اللي هو ان احنا هنثبت لك الايه، هنثبت لك السايز ايه، ونبدا بقى نكبر لك في السايز اللي هو التاني، تمام. يعني بدل ما يركب لك واحده، لا يركب اتنين، ما ينفعش اتنين يركب تلاته، طيب ما ينفعش تلاته يركب اربعه، لغايه ما يجيب السايز اللي انت عاوزه، ماشي. فهنا بيقدم لك سايز اي بي 14 في 26 14 28 38 36 50، ماشي. وهنا بيقول لك المساحه اللي هيتغير فيها، يعني يقدر تقلبه الزوايا من اول فين لغايه فين. هو بيديك المساحه اللي هتقدر تقلب فيها الكلام دوت، يعني تقدر تجيبه يمين تجيبه شمال على حسب يعني الظبط، يعني ما علينا. الموضوع اللي بيهمنا الجيت سايز، تمام. طيب احنا دلوقتي عاوزين نعمل سيلكت مثلا اللي هو يبقى 2 بدل ما يبقى واحد، لا يبقوا 2، تمام، اللي هو اي بي، اللي هو النوع ده، تمام. فهنا عمل ايه؟ هنا راح زود لك واحد تاني، تمام، زود لك ايه؟ يعني حط لك 12 فوق ال 14 عشان يقدر يزود لك واحد تاني. طيب كلام جميل. هنا برضو زود 12، تمام، وهنا زود برضو 12، تمام، وهكذا بقى، يعني على حسب السايز بتاعك فهو بيزود لك بحيث ان هو يقدر يخزي لك المنطقه ديت. طبعا احنا بنجيب واحده تانية، خلي بالك على حسب المكان، وعلى حسب المكان دوت ينفع يتركب فيه 2 او 3 او 4 ولا لا، كل مكان على حسب وضعه، تمام. فاحنا دلوقتي هنيجي نشوف ونعمل سيلكت من الجداول. احنا مديني 4 جداول اللي هو سايز 8، تمام، و10 و12 و14، تمام. تعالى كده نشوف، هنضرب مثلا مثال كده ونشوف احنا هنحتاج ايه. طيب لما اجي اعمل سيلكت للنوزل بتاعتي، المفروض ان انا ادور في 1 يونت، تمام. يعني اخش كده اللي هو سايز 8 وادور على 1 يونت، ما اروحش ل 2 يونت. ليه بقى؟ لان دوت بيكلف في تكلفه اكتر. حتى لو استخدمت 1 يونت سايز 12، تمام، ارخص من ان انا استخدم 2 يونت سايز كام؟ سايز 8، تمام. طيب يبقى ان انا اشوف طلب الاول في 1 يونت، سواء بقى سايز 8 10 12 ايا كان، لازم اشوف الاول 1 يونت، تمام. لو ما لقيتش طلبي في 1 يونت، خلاص اروح بقى ارجع لسايز 8 واشوف اقل يونت. يعني مثلا ايه، انا شايف طلبي مثلا في سايز 8، ده هيديني في كام يونت؟ 3 يونت. يعني انا المفروض اركب 3 نوزل جنب بعض، يعني اركب 3 كده جنب بعض عشان اخد طلبي، تمام. طيب افرض انت عندك في سايز 10، لا هتركب 2 بس، لا خد الاثنين ما تاخدش ال10، تمام. طيب تعالى كده واحده واحده. انت هنا ايه طلبك؟ طلبي بيتحدد على اساس السي اف ام. طيب انا عندي السي اف ام بتاع مثلا المنطقه المعينه 400 سي اف ام. لو عندك مثلا 300 وكسور فانت بتقربها ل 400، ماشي، عشان نبقى عارفين بس الدنيا بتبقى ماشيه ازاي. يعني مثلا ما تجيش تقول لي 305 فانا اقربها ل 400، لا، ما 305 يعني 300، تمام. انا بقول لك يعني مثلا ايه تقربوا ل 400، يعني فوق مثلا 330 مثلا 340، لا خدها 400 على طول، وده مش هيجرى حاجه، ماشي. طيب دلوقتي مثلا انا عندي 400 قال لك في سايز 8 ان هي بيديها 1 يونت و2 يونت. طيب ده على اساس ايه؟ ما ده على اساس ان هو هيوزع لك السي اف ام بدل ما يطلع من مخرج واحد، لا يطلع من 2. طيب كلام جميل جدا، بس هيبقوا 2 في يونت واحده، يعني الاثنين يتركبوا على مكان واحد. طيب بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك خلي بالك انا عندي هنا ستاتيك بريشر كام؟ 24 من 100، وهنا النويز كاركتيريا 42، وبيقول لك ان هو هينزل لمسافه 40 فيت. خلي بالك المسافه هنا اللي هينزلها الهواء هينزل المسافه هنا بالفيت، تمام، 40 فيت. طيب انا لسه قايل لك من شويه المفروض الكود بينص على ايه؟ بيقول لك ان احنا عندنا الاستاتيك بريشر، تمام، من 6 من 100 الى 15 من 100، تمام، والكاركتيريا اللي هي النوزل كاركتيريا من 25 ل 40. فانت ما ينفعش تطلع بره الرينجات دي. فاحنا مثلا لو عندي 400، تعالى كده 400 بيقول لك هنا 24 من 100، لا 24 من 100 كده لا، ستاتيك بريشر عالي، تمام. هنا بيقول لك النويز 42، واحنا قلنا كام؟
من 25 لغايه 40. خلي بالك معظم المهندسين يقول لك 40 كمان يعمل دوشه في المكان، تمام، يبقى وحش. ماشي. وهنا 40 فيت. خلي بالك احنا قلنا ان انا عاوز اوصل لكام؟ ل 49 ونص. خلي بالك 40 ده برضه صغير، تمام. طيب قال لك ب 2 يونت، بس ده مش هنتجه له دلوقتي، بس انا عاوز اوريك الفرق. قال لك ان انا هنا عدي الستاتيك بريشر بتاعي 6 من 100. ماشي، ده كده اول طلب ليا، ماشي في نفس الرينج. وقال لك هنا 28 النويز، ماشي كده برضو نفس الكلام، ان احنا ما بين ال 25 وال 40، كويس جدا. هنا قال لك 27، لا خلي بالك هنا بقى، هنا كده المسافه اللي هينزلها النويز، المسافه اللي هينزلها الهواء 27 فيت، فاحنا لا، ده مش هينفع. احنا المفروض عاوزين كام؟ عاوزين في حدود 49 او 49 ونص. طيب تعالى كده نشوف في سايز كام؟ سايز 10. احنا برضو عاوزين 400. هنا 400 بتتقدم عن طريق يونت واحده، تمام. الستاتيك بريشر 6 من 100، النويز كاركتيريا 26، ماشي، مقبولين الرقمين دول. هنا بيقول لك يجيت هيديها لك المسافه اللي هينزلها 33 فيت، ماشي. لا نشوف برضو اعلى سايز، اعلى نشوف ايه الوضع، تمام. سايز 12 هنا مفيش 400، تمام، مفيش 400. سايز 14 مش هتلاقي فيه 400، تمام. طيب نرجع بقى لسايز كام؟ سايز 10. بص السايز 10 هنا قال لي ممكن استخدم سايز 10، تمام. خلاص انا قدام امر واقع، خلاص هستخدم سايز 10، ماشي، ده المناسب ليه. طبعا الاماكن الكبيره والكلام دوت بيرمي سي اف ام عالي جدا، ماشي. يعني انا مش هروح استخدم شيل ديفيوزر، يعني هتلاقيه بقى في سلمات الارتفاع السقف بيبقى عالي جدا، 12 15 متر، تمام. فالمجال هنا بيبقى السي اف ام عالي جدا، يعني ممكن يوصل معاك 1200 1000 ايا كان، تمام. فانت هنا الارتفاعات بتاعتك هتوصل، يعني هتبقى معقوله برضه، تمام. طريقه توزيعها بنفس الطريقه اللي احنا بنوزع بيها بنفس الطريقه اللي احنا بنوزع بيها السكوير ديفيوزر، ولكن خلي بالك عاوز اقول لك على حاجه مهمه جدا. انت لو هتستخدم يونت واحده، فانت بتحطها في نص المكان، وغالبا انت ما بتستخدمش يونت واحده، انت بتقعد بقى تقسم. يعني مثلا انت لو انت عندك 2000 سي اف ام في مكان، فانت مثلا 2000 سي اف ام دي اقسمها مثلا على 4، خليها كام؟ خليها 500، بدل ما استخدم يونت واحده في مكان واحد، تمام. لا انا هستخدم 4 على اساس ان المكان كبير جدا، فانا لو حطيت واحده في النص فمش هينفع، تمام. فانا بوزعهم على المكان، ماشي. طيب النوع اللي بعد كده بقى وهو السلوت ديفيوزر، تمام، وهو بيكون بالشكل دوت، ماشي. المفروض ان احنا الضغط بتاعنا بيخش من المكان ده. طيب وقلت لك الحاجه اللي شبه كده بتستخدم في مكان كرييتيف. خلي بالك عاوز اقول لك على حاجه برضو، ان هنا الجي ديفيوزر مش هو ده الشكل الوحيد ليها اشكال كتير جدا، تمام. يعني مثلا تعالى شوف شركه زمزم شكلها ايه، هتلاقي الشكل متغير، يعني ده الشكل ده متغير، بس الصوره يعني ايه، ايوه بص الشكل هنا شكله ايه، تمام. يعني الشكل هتلاقيه متغير. تعالى نشوف كده السلوت ديفيوزر بتستخدم في مكان شكله ايه. بص دي كده السلوت ديفيوزر، كام سلوتايه كده؟ 3 سلوت، تمام. طيب تعالى نشوف بقى الكتالوج بتاع شركه زمزم. طيب شركه زمزم اهوت بيقدم سلوت ديفيوزر، تمام. المفروض انا بنزل بشوف الشركه دي ايه اللي عندها بيقول لك ان انا عندي لغايه 8 سلوت، تمام. السلوت سايز 3/4 بوصه. طيب برضو في حاجه، ان شركه زمزم ديت بتطلع حتت من اول متر لغايه، وفي متر ونص وفي 2 متر، تمام. فهو يعني اكبر حته بيقول لك عليها ان هو عنده 6 فيت، ماشي. لو مثلا انت عاوز بقى حته مثلا كبيره شويه، فهو بيجيبها لك وتقطعها، ما بيقدرش ان هو يجيبها لك على بعض، ماشي. طيب المفروض ان انا بعمل سيلكت من الجدول الكبير ده، عندي من اول هنا شوف هنا بيقول لك ايه، هنا سي اف ام بير فيت، تمام، ان دايركشن اوف تي، يعني اللي هو في اتجاه الهواء يعني. طيب هنا بيقول لك ايه، بيقول لك ان انا عندي السي اف ام هنا 10 بير فيت، يعني كل واحد فيت يرمي 10، تمام. يعني ايه كل واحد فيت؟ يعني انا عندي السلوطايه كده اهو، تمام. انا عندي الواحد فيت منها، الواحد فيت طول السلوت لما يبقى 1 فيت يرمي 10 سي اف ام. طيب برضه هنا بيقول لك 20 يعني ايه 20؟ بيقول لك انا عندي السلوطايه ديت 1 فيت، طولها 1 فيت يرمي 20 و30 وهكذا لغايه 250. طب افرض مثلا ان انا عندي 400،
400 سي اف ام. تمام. عاوز اعرف طول السلوطايه هتبقى قد ايه، يعني السلوت ديفيوزر هيبقى طولها قد ايه. المفروض اخد ال 400 مثلا واقسمها على اي رقم من دولت، مثلا اقسمها على 4، يعني انا عاوز سلوطايه 10 فيت. تمام. لو انت كده جيت سلوطايه 10 فيت، يعني انا المفروض اركبها في مكان كام متر؟ 10 على 3.3 يطلع يعني عاوز مكان كده 3 متر، 3 متر وحاجه بسيطه. طيب تعالى كده بس ايه نشوف حاجه كده بسيطه عشان نفهم الوضع ايه. لو انا عندي مثلا ده سقف، تمام، ده شكل السقف، ده الفريم اللي هو الاساسي بتاع السقف، ماشي. جيت لقيت المعماري عامل لي مستطيل كده او ايا كان شكله يعني اطوله ايه، تمام، ولقيته هيدن، هو هيعمله لك هيدن، تمام، دوتت كده، ماشي. طيب ويقول لك ايه؟ يقول لك المسافه من السقف بتاعي دوت للسقف دوت، يعني المسافه من اول هنا لغايه هنا، تمام، 1 متر، والمسافه من هنا لغايه هنا 1 متر، تمام. وقال لك منسوب السقف هنا 82 ومنسوب السقف هنا 3. يعني انا عندي المفروض ان انا عندي كده السقف ده ليه منسوبين، هنا ده سقف واطي وهنا السقف دوت اعلى سنه، تمام. يعني هنا في مسافه ما بين السقف ده والسقف ده. زي ايه كده؟ تعالى كده اوريك صوره كده سريعا احنا شفناها قبل كده. الصوره دي، تمام. بص هنا في منسوب للسقف دوت غير منسوب السقف ده، تمام. ده اللي انا بتكلم فيه. فيجي المعماري يعمل لك هنا ضغط كده يعني شرط، تمام. طيب هو مش عامل الكلام ده كده يعني، ماشي. فانت ما تجيش بقى تروح تركب له ايه، مش عارف تركب له حاجات غريبه. هو اكيد عامل الكلام دوت عشان تعمل له حاجه معينه، وهي حاجه تبقى شبه السلوت ديفيوزر، تمام. طيب دلوقتي المفروض ان انا هركب سلوت ديفيوزر في المكان ده، تمام. المكان ده وليكن مثلا عندنا المكان ده مثلا كده اهوت، المفروض الحته دي كده، تمام. عندنا مثلا دي 5 متر، تمام. المفروض دي عندنا كده 5 متر. طيب والمكان ده مثلا هيرمي له فيه 400 سي اف ام. طيب تعالى كده بقى، المفروض ان انا عندي 5 متر و400، فانا لو خدت ال 400 سي اف ام وقسمتها على ال 40 هيطلع فيها 10 سي اف ام. ولما جينا شفنا 10 سي اف ام لقيناها 3 وشويه. خلي بالك هي دي كده ينفع تتركب هنا لان دي 5 والثانيه 3، بس هيبقى في حتتين من الجناب كده شكلهم وحش جدا، تمام. فساعات بيحط لها حاجات كده يعني يعني ما بتطلعش هواء شبه السلوت، يعني يكملوا بيها عشان تبقى شكلها حلو، تمام. ولكن الافضل ان انت يبقى السلوتات تحتك طولها من اول هنا لغايه هنا كده يبقى الطول ايه، يعني سبت حاجه بسيطه جدا، تمام. فاحنا المفروض نكبر الفيت شويه. خلي بالك ده احسن اختيار لما تيجي تختار السلوتايه بتاعتك، تمام. كده ال 400 ديت خلاص نصغرها شويه نخليها 30. تعالى كده نشوف 30. طيب عندنا كده 400 على 30، تمام، يطلع فيها 13 وشويه فيت، ماشي. اقسمها على 3.3 فيطلع معانا 4 متر وشويه، ماشي. نجرب برضو ال 20، تمام. انا اقول لك في حاجات تانية برضه هتحكمك ان انت ممكن تختار ال 30 وما تختارش ال 20. وايه هي؟ عندك هنا الاستاتيك بريشر، بيقول لك هنا لو انت استخدمت 2 سلوت هيبقى الاستاتيك بريشر هيبقى اقل من 1%. طبعا ده غلط، اللي احنا لسه قايلين في الجيت ديفيوزر المفروض ان انت عندك الاستاتيك بريشر من 6% الى 15%، تمام. فاحنا اصلا ال 20 دي ما تنفعش على الاطلاق، تمام. ممكن تنفع بس في اماكن معينه، لكن اماكن فيها ناس ما ينفعش، تمام. طيب تعالى هنا ال 30 ينفع بس هي لو واحد سلوت. طيب ايه اللي يفرق عن واحد سلوت على 2 سلوت؟ خلي بالك بتبقى شكل بس، هي شكل بس، تمام. شكل وطريقه توزيع الهواء، يعني مثلا لما انا اوزع على 3 غير لما اوزع على 1. عندك هنا لو وزعت على 3 بيقول لك هنا البريشر ستاتيك بتاعك 1%، تمام. طيب خلي بالك احنا قلنا في حاجتين بيحكموني، البريشر ستاتيك والنويز كرايتيريا، تمام. وعندك برضو اللي هي السايد وول، ماشي. خلي بالك برضو السايد وول مهم جدا، تمام. طيب تعالى برضو في نفس المكان اللي احنا فيه دوت، ماشي. احنا قلنا عاوزين 5. طيب احنا ممكن بقى خلاص احنا دلوقتي في حاجات عندنا اهم، احنا ممكن نركب الحته دي اكنها شكل شبه السلوطايه بتاعتنا بس مش هتطلع هوا يعني، ماشي. طيب ايه تاني هنبص له؟ هنبص للنويز. طيب خلي بالك الاول خلاص، تعالى الاول نحدد. فاحنا ممكن نختار مثلا ايه، احنا عاوزين 3 صوت، هي افضل حاجه بتبقى شكلا 3 صوت، ماشي. فاحنا هناخدها 70. فاحنا هنا دلوقتي
400. تمام، احنا هناخدها 70 3 سلوت. ماشي، احنا كده في رينج حلو كويس جدا. 400 على 70. تمام، برضو نقسمها على 3.3 هيبقى 1.73، يعني قول كده بتاع متر و80 مثلا. تمام، طيب 3 سلوت. تعال نشوف بقى هنا السايد وول. السايد وول اللي هو هنا. ماشي، يبقى 3 سلوت السايد وول من 11 ل 16 فيت. المفروض اننا هتاخد هنا 16، تبقى مأمن نفسك 16 على 3.3. ماشي، طيب نشوف كام. 4 وشوية، 4 متر وشوية. طيب تعالى بص هنا كده. انا المفروض ان هنا هعمل سلوت. السلوت اللي هنا ايه اللي هيحصل فيها؟ ترمي هواء كده. تمام، وهنا اروح اعمل الريتيرن بتاع الهواء. المكنه مثلا هتتحط في المكان ده. تمام، طيب وهنا اعمل الريتيرن فالهواء هيطلع كده. فانا لما المكان ده كله 6 متر، فالهواء هيطلع كده هيجي عند 4 متر والسرعه بتاعته هتبقى بصفر، هيسقط على طول. تمام، ف 4 متر كده كويس جدا جدا. المفروض ان المسافه تبقى من هنا لهنا ما تعديش 3/4. يعني مثلا لو هي 6 متر يبقى ال3/4 بتاع 6 متر يبقى في حدود 4.5، يعني في الحدود دي. طيب، وعلى هذا الاساس بقى بتختار تعمل سيلكت للكلام دوت، وهم بيجمعوا لك اللي انت عاوزه وبيجيبوا لك. تمام، على حسب طلبك. تمام، وحكايه بقى اجيب واحده سلوت ولا 2 سلوت ولا 3 سلوت، اهم حاجه عندي ان يكون الاستاتيك بريشر في رينج من 6% الى 15%، ويكون السايد وول بتاعي اكون محدده صح. يعني ما ينفعش في مكان زي اللي احنا شفناه هنا كده ان انا اطلع الهواء مسافه عاليه يخش هنا في الريتيرن ويرجع للمكنه تاني. ما انا كده ما عملتش حاجه، انا كده بوظت الدنيا اصلا. يعني كده التكييف ده اصلا مش هيشتغل. الهواء ساقع هيخش هنا هيطفي الوحده تاني، فخلاص مش هيشتغل اصلا. هيحس ان الاوضه مكيفه وهي مش مكيفه. تمام، طيب وايه تاني؟ والنويز. النويز ده اهم شيء. احنا قلنا من كام لكام النويز قلناه من اول 25 لغايه 40. الرينج ده هو المسموح بيه. تمام، كده احنا عرفنا ازاي نوزع. تمام، وطبعا التاسك المطلوب هيبقى ان احنا نوزع هنا سكيرت ديفيوزر. تمام، على حسب السي اف ام في كل مكان. وطبعا احنا حسبنا السي اف ام عن طريق الهاب، وهتلاقي في الريبورت اللي بتطلعه هتلاقي مقسمها لك زونات كده زي ما اتكلمنا الفيديو اللي فات، وكل زونه على حسب الاسم هتلاقي السي اف ام بتاعها. تمام، ويبقى انت كده عندك السي اف ام بتاع المكان، وهتروح تقسم توزع هنا الريتيرن والسبلاي اير. تمام، المفروض ان شاء الله ان الفيديو الجاي هنعمل سايز للضغط، فهيبقى مهم جدا يعني. التاسك سهل ما فيهوش اي حاجه. طريقه التسليم بقى هتعمل ايه؟ هتروح كده يعني هتاخد لي كده اسكرينيه للشكل دوت. تمام، وتحطها لي في كومنت على البوست بتاع الفيديو. تمام، بعد ما توزع. تمام، وطبعا احنا ما يبقاش لازمنا بقى الفرش دوت، فاحنا بنخفي الفرش ده. تمام، عشان ما يبوظش الشكل ما يبوظش الشكل بتاع النوزل. تمام، او الشغل بتاعنا ما يبص. طبعا اي حاجه بقى شبه اللي هو البولاين والكلام دوت لا امسحها، انا عاوز كده الشكل يبقى واضح. وبالنسبه للوحه ديت فانا هرفقها ان شاء الله مع الفيديو دوت. تمام، وبرده نفس الكلام ان هي مش هتشتغل الا على نسخه 2015 او اعلى. واي اسئله انا تحت امركم، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.